جدل اليوم تراث غامض، بل تراث مرعب. شخصية كانت مقصدا للجميع، ولكن فجأة أصبحت لعنة. كيف؟ أحداث غريبة، مصائب مدمرة، وكوارث لم تتوقف إلى يومنا هذا. والسبب هذه الشخصية، أو بالأحرى اللعنة. لنبحث في التفاصيل، لعلنا نكتشف الحقيقة سويا. لعنة العمة جوليا. أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم تتمحور حول شخصية غامضة، شخصية أثارت الجدل في حياتها، وكان موتها الشرارة التي أطلقت غموض قصتها إلى العالم. حيرت المحيطين بها وانقسموا بين اعتبارها طيبة أم شريرة. ارتبط اسمها بالمآسي التي لحقت المنطقة التي سكنتها، وارتبط اسمها أيضا بأشهر لعنة يقال أنها أصابت هذه المنطقة. رافقوني أصدقائي لنتعرف على جوليا براون ولعنتها، أو كما تعرف بلعنة العمة جوليا. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على إنستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. نبدأ حلقتنا اليوم مع السكان المحليين في ولاية أريزونا، وتحديدا في المناطق المحيطة بمستنقع مانشاك. السكان يعرفوننا على جوليا براون بأنها كانت أشهر ساحرة هودو في المنطقة. جوليا هذه ولدت عام 1845، فشهدت الظلم والمآسي التي تعرض لها بنو شعبها. بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى انتهت معها العبودية، وحصلت جوليا على قطعة أرض في محيط المستنقع قامت ببناء منزلها عليه. منزل جوليا كان محاطا بالأشجار الضخمة المعمرة، وتربة المستنقع الغنية كانت عاملا مساعدا لجوليا لحصولها على الأعشاب اللازمة لمعالجة المرضى من سكان المنطقة الذين كانوا يقصدونها لمعالجتهم. بحسب المحليين كانت امرأة مرحة محبة للحياة، لكن فجأة انقلب حالها، فبدأت ترى العالم بسوداوية، وكانت غالبا ما ترى جالسة على شرفة منزلها تعزف على قيثارتها أغنية واحدة، فحواها: يوما ما سأموت وسيموت كل شيء معي، يوما ما سأموت وسآخذ المدينة معي. ما السبب؟ حافظوا على تركيزكم، سنصل إلى هذا الجزء في الحلقة وستعرفون السبب. وأتى هذا اليوم، ففي 29 من سبتمبر عام 1915 توفيت جوليا براون، واجتمع الأهالي لدفنها كعادتهم في تلك الأيام، لتبدأ من هنا فصول معتبرة أغرب ما مر على تلك المنطقة في لويزيانا. بحسب السكان المحليين والذين سمع بعضهم القصة من آبائهم، في اللحظة التي وضع فيها جثمان سيدة الهودو في القبر، ضرب إعصار مدمر المنطقة وجوارها، واقتلع مدينة فرينيير من جذورها. الناجون والذين كانوا يعدون على الأصابع هم من استطاعوا الوصول إلى القطار الذي مر قبل تحطم السكة الحديدية بدقائق، إلا أنهم شهدوا حجم الدمار الذي أصاب المنطقة ومحيطها، وسمعوا أصوات أقاربهم وأصدقائهم يستنجدون. بعد هدوء العاصفة في صباح الأول من أكتوبر بدأت تظهر الخسائر الفادحة، فالعاصفة التي حملت ماء الكاريبي لارتفاع 13 قدم وبسرعة رياح 125 ميلا في الساعة دمرت تماما مدن فرينيير، رودوك ونابتون، وخلفت أكثر من 300 قتيل. أحد الناجين والذين صعد على جذع ضخم لشجرة سرو أخبر وسائل الإعلام أنه أغلق أذنيه كي لا يسمع صرخات الناس الذين غرقوا في المستنقع. البيوت محيت والمباني اختفت، وأميال من سكة الحديد اقتلعت من مكانها. وإزاء ما حدث ومع توقيت الإعصار الغير متوقع، ربط الأهالي مباشرة الكارثة بموت العمة جوليا وما كانت تغنيه قبل وفاتها، فأصبح مصطلح لعنة العمة جوليا مرادفا لكل المصائب والمآسي التي أصابت تلك المنطقة. ليس فقط عام 1915، بل ما تلاه من أعوام وصولا إلى يومنا هذا. نعم، كما سمعتم، ما زالت المصائب تتوالى على تلك المنطقة، فمن معدل جرائم القتل والاختطاف المرتفع والذي يعد بحسب الإحصاءات الأعلى في الولايات المتحدة الأمريكية، إلى الأعاصير المتتالية كإعصار كاترينا وغيرها،
وحتى الإعصار الذي حدث مؤخرا، وصولا إلى حوادث انهيار الجسور الغريبة. والأبرز بين هذه المآسي هو ما يحصل للمستنقع من خراب وتغير جيولوجي غريب. هذه الأحداث هي محطتنا التالية، ومن ثم نعود لنرى ما تفسير ما جرى وما زال يجري، وإن كانت حقا لعنة كما يقولون، فما قصتها ولماذا؟ إذا كما ذكرنا، معدل جرائم الاختطاف والقتل والاختفاء مرتفع كثيرا، ويسود الاعتقاد بأن أغلب حالات الاختفاء قد تكون إما بسبب السقوط في المستنقع الأسود أو إخفاء الجثث عمدا هناك. أما حوادث انهيار الجسور فكثيرة، فجسر بونتشارترين والذي شيد عام 1956 انهار 3 مرات، فلكم أن تتخيلوا حجم الكارثة. جسر آخر يعرف بجسر القاضي سيبر انهار أول مرة في التسعينات، ثم أعيد بناؤه ليتعطل عام 2008 أثناء رفع إحدى دعاماته بغية مرور سفينة. لم يقتصر الأمر على الماديات، ففي الوقت الذي تعطل الجسر فيه كانت سيارة تمر وسقطت في الماء ليتم انتشالها وسائقها ميت بداخلها. بحسب الإحصاءات فإن حوادث الجسور إن كان من انهيارات أو اصطدام السفن بها هي أكثر ب25% عن غيرها من المناطق الأمريكية. أما المستنقع الذي كان يعد من أكبر المستنقعات الأمريكية فهو يحتضر بكل ما للكلمة من معنى، فالمساحة الشاسعة التي كانت مغطاة بالمياه تقلصت إلى أقل من الربع، والتربة التي كانت يوما ما غنية أصبحت قاتلة، ونباتات مضرة غير مألوفة أخذت مكان الأعشاب المفيدة. الأشجار العملاقة تختفي، ومعها الحيوانات التي استوطنت المستنقع لمئات السنين. هذه الأحداث وثقت وما زالت توثق، ولكن السؤال لماذا تحدث؟ هل من تفسير واقعي؟ وما علاقة اللعنة، أو بالأحرى ما قصتها وسببها؟ لنرى. تعددت التفسيرات التي حاولت وضع تصور لما يحدث الآن وما حدث من قبل، فإذا ما سألتم المحليين الإجابة واضحة: لعنة العمة جوليا. فإذا ما سلمنا بأمر اللعنة، يجب أن يكون هناك سبب كي تلقي امرأة كانت تساعد الناس وتقدم العلاجات والأدوية لهم لعنة محت مدن عن بكرة أبيها. في هذا الأمر استطعنا الوصول إلى روايتين من السكان المحليين. الرواية الأولى تحدث بها مجموعة من السكان لقناة ناشونال جيوغرافيك في وثائقي تناول هذا الموضوع. تقول الرواية أن العمة جوليا ألقت اللعنة بسبب أمر أغضبها، ففي تلك المنطقة لم يكن باستطاعة السكان زراعة القطن وبيعه للمصانع لاحقا، فوجدوا وسيلة أخرى للربح، فعمدوا إلى عمليات التحطيب وبدأوا يقطعون بشكل عشوائي الأشجار المعمرة ويرمون الجذوع الضخمة في المستنقع. ولم يكتفوا بذلك، بل قاموا بسرقة تربة المستنقع الغنية وبيعها إلى المدن الأخرى. هذا الأمر أغضب العمة جوليا كثيرا، فتحدثت مع المدير القديم والجديد للشركة التي تولت عمليات التحطيب، ولكن دون جدوى. وبحكم أنها ساحرة هودو فهي على ارتباط وثيق بالأرض، وأحست بأن المستنقع يختنق، والنباتات التي كانت المستحضر الأساسي في أدويتها بدأت تختفي، لذلك ربما تكون أحست بدنو أجلها، فقامت بإلقاء اللعنة لتعاقب الحطابين. المؤيدون لهذه القصة يستدلون على صحتها بأن كل بلدات التحطيب، أي التي كان الحطابون يأتون منها، زالت تماما بفعل الإعصار، ولم يكن من الممكن إعادة إعمارها بسبب الدمار الهائل. الرواية الثانية والتي قرأتها في أكثر من مقال هي أيضا عن لسان المحليين. بحسب الرواية فإن العمة جوليا، ومع أنها كانت تساعد سكان المدينة وتقدم لهم العلاجات، إلا أنها كانت وحيدة، فلم يكن أحد يقصدها إلا لأخذ العلاج، وبعد الحصول على مبتغاهم يهرولون خارجين من منزلها، بل في أغلب الأيام كان السكان يمرون من أمام شرفتها وهي جالسة دون أن يلقوا عليها التحية. فأحست جوليا بأن السكان يستغلونها ويعتبرونها تحصيلا حاصلا، الأمر الذي أغضبها ودفعها إلى غناء الأغنية الشهيرة. أمر آخر مثير يقوله السكان، فهم يجزمون أن روح جوليا يوم دفنها كانت تحوم فوق المشيعين، فأحست بالغضب لأن عددا كبيرا من سكان المدينة والمدن المجاورة حضروا إلى الدفن، الأمر الذي أغضبها أكثر لأنها لم ترهم عندما كانت على قيد الحياة، فألقت اللعنة الشهيرة وحصل الإعصار المدمر. بل وأكثر من هذا، السكان يعتقدون أن شبح العمة جوليا ما زال يحوم فوق شاهدة قبرها في المستنقع، ويدعي البعض أنه من الممكن سماع صوت يصدح بأغنية العمة جوليا الشهيرة، وعلى الأغلب
هذا الصوت هو صوت شبح جوليا براون، حقا مرعب. في المقابل، وفي أكثر من لقاء مع أكثر من ساحر هودو يرون أن الأمر بالعكس تماما، فلا يمكن لامرأة تمارس هذا السحر وتقوم بمعالجة الناس أن تسبب الأذى. فبحسب هؤلاء، هذا السحر الذي أحضره معهم الأمريكيون السود من أفريقيا لا يستخدم للأذى، بل أغلب استخداماته هي لتحضير العلاجات من نباتات الأرض. ولكن اسمعوا التالي. يقول أحد السحرة أن من يتمرس في هذا السحر يصل إلى المقدرة على التنبؤ بالمستقبل، وتأتيه رؤى مستقبلية. على الأغلب فإن العمة جوليا بما كانت تغنيه كانت تتنبأ بالكارثة قبل وقوعها، وربما كانت تحاول أن تفهم ما الذي سيحدث، ولكن كان الأوان قد فات. إحدى ساحرات الهودو قالت أمرا مثيرا حول قصة العمة جوليا. هذه الساحرة والتي تسمي نفسها بلادي ماري قالت أن العمة ربما كانت تحاول تأدية تعويذة معاكسة لمنع الإعصار، ولكنها فشلت، ما أدى إلى موتها وحصول الإعصار في نفس الوقت. وقالت في إحدى اللقاءات أنه إن كان شبح العمة جوليا فعلا ما زال يحوم في المستنقع فلا خوف منه، بل الخوف من التماسيح التي تجوب المستنقع. إذن السكان يصدقون اللعنة، وفي المنقلب الآخر ممارسو الهودو يرون بأنه كان تنبؤا بالكارثة. فماذا عن رأي العلم؟ الطبيعي أن العلماء والباحثين بشكل عام لا يأخذون أمر اللعنة بجدية، وحاولوا الوصول إلى عدة تفسيرات لما جرى ويجري. فيما خص الشخصية بحد ذاتها فهي حقيقية، حيث وجد في السجلات ذكر لامرأة من الأصول الإفريقية باسم جوليا برنارد، ولدت عام 1845 في لويزيانا، وتزوجت من عامل يدعى سيلستين براون عام 1880. وبعد 20 عاما قامت الحكومة بمنح زوجها أرضا في تلك المنطقة، والتي ورثتها جوليا عن زوجها عام 1914. أما عن الإعصار المدمر، فالعلماء يرون أنه عام 1915 لم يكن قد توصل العلم بعد إلى اختراع الأجهزة الملاحية التي تنذر باقتراب إعصار، وهذا الأمر أدى إلى عدم معرفة الأهالي بالأمر وعدم أخذهم الاحتياطات اللازمة لدرء الخطر. أما عن الإعصار، فالخبراء يرون أن هذه المنطقة هي منطقة أعاصير، رغم أن وقت حدوث الإعصار هو الأمر الغريب الوحيد في الموضوع بحسب رأيهم، وقد يكون الأمر شذوذا جويا في ذلك الوقت. موضوع جرائم الخطف والاختفاء، يرى المحللون بحسب الوثائقي الذي عرض على ناشونال جيوغرافيك بأن النسب العالية للجرائم تعود إلى كون لويزيانا ولاية فقيرة، والحصول على السلاح فيها أسهل من غيرها من المناطق. ولكن رغم هذا يرى البعض أن لويزيانا ليست أفقر الولايات، والسلاح موجود أيضا في ولايات أخرى. فلماذا هذا المعدل العالي؟ لا جواب محدد. نصل إلى الجسور وحوادثها. يشرح كريس ريد، وهو مدرب ملاحة وخبير في شؤون حوادث السفن والاصطدامات، إلى أن السبب الأبرز لاصطدام السفن بالجسور في تلك المنطقة هو أنه عندما يرتفع مستوى النهر فإنه يرتفع بالتالي مستوى مياه المستنقع مانساك أو مانشاك، وكذلك مستوى بحيرة بونشارترين. هذا الارتفاع في مستوى الماء يحمل معه المخلفات وجذوع الأشجار المقطوعة. هذه الجذوع والمخلفات تعلق في مراوح السفن، وبغية الابتعاد عن هذه الجذوع تعمد السفن إلى تغيير مسارها، ما ينشأ منه أحيانا اصطدامها بالجسور. وإذا ما علقت الجذوع بالمراوح فإن القبطان يفقد السيطرة على السفينة، ما يؤدي أيضا إلى ارتطامها بالجسور. إذن السبب بحسب الباحثين جذوع الأشجار الضخمة. فهل لفتكم الرابط بين الجذوع التي قطعت وأغضبت العمة جوليا وبين الجذوع التي تسبب حوادث الاصطدام في يومنا هذا؟ نصل إلى المستنقع. يرى الباحثون والعلماء الجيولوجيين وخبراء البيئة أن ما يسبب التغير الأيكولوجي في المستنقع هو عدة أسباب. أولها عمليات التحطيب العشوائية، والتي تؤدي في بعض الأحيان إلى اقتلاع أشجار من جذورها، ما يؤدي بالتالي إلى انجراف التربة أسفلها. كما أن لنوع معين من الحيوانات دور في هذا التغير، فجرذان الكيب تسبب ضررا بالغا لنباتات المستنقع. هذه الحيوانات تتغذى على سيقان النباتات، ما يؤدي إلى موت نباتات المستنقع واختلال التوازن البيئي. لذلك نجد أن صيد هذه الحيوانات منتشر في المستنقع بشكل كبير، بل إن السلطات المحلية تدفع $6 عن كل جرذ يتم اصطياده في محاولة لتخفيف الضرر والاستفادة من فراء هذه الحيوانات. في دراسة أجرتها مجموعة من علماء التربة، لاحظت أن ملوحة التربة ازدادت بشكل كبير في السنوات الحالية عما كانت عليه من قبل.
وأرجعت الأمر إلى سببين: الأول تسرب مياه البحر إلى المستنقع، ما رفع من نسبة الملوحة وأدى إلى قتل النباتات. والسبب الآخر هو السد الذي تم بناؤه على طول نهر الميسيسيبي. فقبل بناء السد كانت التربة تمشي مع سيل النهر وتتوزع في أنحاء المستنقع، أما بعد بناء السد فقد توقف السيل وتوقفت معه التربة الجديدة للمستنقع، ما زاد من ملوحتها وبالتالي قضى على الغطاء النباتي للمستنقع. ورغم كل هذه التفسيرات إلا أن زيارة واحدة إلى مستنقع مانشاك ومحيطها ستريك أن السكان غير مقتنعين بهذه التفسيرات ويرجعون كل شيء إلى لعنة العمة جوليا. إذن أصدقائي، هذا ما توصلنا إليه حول العمة جوليا ولعنتها، فمن القصص المتداولة حولها وصولا إلى الأحداث التي حصلت منذ وقت وفاتها إلى اليوم، وإلى التفسيرات العقلانية والغير عقلانية، تبقى التساؤلات قائمة. هل فعلا لعنة العمة جوليا حقيقية، أم كما يقول المتمرسون في هذا السحر أنها كانت تنبؤ؟ وهل كل ما جرى ويجري في منطقتها نتاج هذه اللعنة حقا، أم أن تفسيرات العلماء هي الأقرب إلى الحقيقة، وما يؤمن به المحليون هناك هو تراث خلط الواقع بالخيال؟ والأهم، ما سر ممارسات الهودو أو حتى ما يماثلها من أنواع سحر أخرى مثل الفودو، والتي أصبحت عند البعض ديانة يتبعونها؟ هل تظنون أن لذلك صلة بسر هؤلاء المتنبئين الذين يتوقعون أحداثا وتحدث فعلا؟ لا أحد يعلم.